أصدقائي، دائما في إطار droit des affaires semestre 5. دابا غندخلو للدوزيام بارتي اللي هي لو فون دو كوميرس. لو فون دو كوميرس غنشوفو أولا اون ديفينيسيون دو فون دو كوميرس، يعني تعريف ديال هاد فون دو كوميرس. دونك لو فون دو كوميرس est un bien meuble incorporel. دونك الفون دو كوميرس هو واحد الحاجة اللي تكون أساسية في البروجي اللي غنديرو كوميرسون، ولا داك لو بروجي كوميرسيال اللي غنديرو، وشي حاجة اللي ما نقدروش نتوشيوها، يعني فيها مجموعة ديال لي زيليمون. Donc elle est constituée par l'ensemble des biens immobiliers affectés à l'exercice d'une plusieurs activités commerciales. هو تيتكون من كاع هادوك لي زوبجي اللي كيتحركوا، اللي كنقدروا نديبلاسيوهم، تنخدموا بهم في واحد ليكزيرسيس، يعني كنخدموا بهم في واحد ليكسبلوطاسيون ديرون اون اني في واحد المحل ولا في واحد لوكال اللي تنديروا فيه واحد التجاره اولا مجموعه من الانشطه التجاريه. دونك لو كوميرسون، دونك لو فون دو كوميرس بيرمي او كوميرسون. دونك اشنو تيمكن هاد لو فون دو كوميرس للكوميرسون، يعني التجار، de protéger leur clientèle contre les attaques des concurrents. دونك هاد لو فون دو كوميرس كيمكن هادوك التجار، كيمكنهم من الحمايه باش انهم كيحميو الزبائن ديالهم، باش حتى واحد ما ياخذ لهم الزبائن ديالهم، فهما تيحميو الزبائن ديالهم من كاع هادوك الهجمات ديال المنافسين. Le fonds de commerce permet aux créanciers une meilleure garantie de leurs intérêts. Donc هاد لو فون دو كوميرس تيمكن لي كريونسيي اللي هما الناس اللي تيتعاملوا مع هذاك لو كوميرسون، لي فورنيسور ديالو، يعني لي كليون مع من تيتعامل، الناس اللي تيتسانوه الفلوس، الناس اللي كيجيبوا ليه شي الفلوس. دونك كي لو فون دو كوميرس كيعطيهم واحد الضمانه اللي كتضمن المصالح ديالهم في هذاك المحل التجاري او هذيك الشركه التجاريه. دونك لو فون دو كوميرس كاين فيه غنشوفوا لي زيليمون ديال الفون دو كوميرس، شنو هما العناصر اللي تيتكون منها ان فون دو كوميرس، و لي زوبيراسيون ريلاتيف او فون دو كوميرس. يعني كاينين لي زيليمون ديال الفون دو كوميرس، العناصر اللي تيتكون منها هاد لو فون دو كوميرس، و لي زوبيراسيون اللي تدار على الفون دو كوميرس. دونك بالنسبه لهاد لي زيليمون كونستيتيوتيف دو فون دو كوميرس، يعني لي زيليمون العناصر اللي تيتكون منها الفون دو كوميرس، كاينين دي زيليمون كوربوريل، عناصر اللي ملموسه فيزيك اللي كنقدروا نقيسوها، بحال مثلا تدخل واحد السناك كتلقى الطوابل، الكراسات، التلفازات اكسيتيرا. وكاينين لي زيليمون انكوربوريل، شي حوايج اللي داخلين في الفون دو كوميرس ولكن ما تنقدروش نقيسوها، ما تنقدروش نتوشيوها فيزيكمون. لي زيليمون كوربوريل الامور اللي نقدروا نقيسوها ونتوشيوها بيدينا، كاين عندنا لو ماتيريال اوتياج، وكاين عندنا لي مارشانديز. دونك لو ماتيريال اوتياج هما دوك الالات، الادوات باش نشتغلوا. دونك لي مارشانديز هي السلع وستوك ديال السلعه اللي تيكون عندنا. دونك لو ماتيريال اوتياج كاين عندنا لي زوبجي موبيليي سيرفون à l'exploitation du fonds de commerce tels que le mobilier et les machines etc. مثلا الا خدينا واحد سناك، الماتيريال اوتياج هو هذيك البريسه اللي كتبريسي البانيني، ديك البوطه باش كنطيبوا، داك الادوات، المواس، العواشق، هذوك الطوابل، فهمتي، هذوك كلهم كيتسموا ماتيريال اوتياج. مثلا الا كانت عندك شي اتولي ديال الصدور ولا شي حاجه، فالماتيريال اوتياج هو هذاك هما دوك الالات، الماكين اللي ماشين باش نخدموا، الماكن باش نخدموا، الماتيريال باش نخدموا اكسيتيرا. دونك لي مارشانديز، دونك لي ستوك دو ماتيير بروميير و لي برودوي اي لي بيان ديستيني ا لا فونت. دونك لي مارشانديز ممكن نلقاو فيها هذاك ستوك ديال السلعه، ديال المواد الاوليه، ديال لي برودوي اللي غيتباعوا. دونك هادو بجوجهم تيدخلوا في لي زيليمون كوربوريل في الفون دو كوميرس، شي امور اللي تنقدروا نتوشيهم او نقيسوهم. لي زيليمون انكوربوريل دي زيليمون اللي هما داخلين في الفون دو كوميرس ولكن هما انكوربوريل اللي ما نقدروش نتوشيوهم ولا نقيسوهم، بحال لا كليونتيل اي لا شالونداج.
يعني الزبائن ديال داك المحل المنطقة، يعني الموقع فين كاين داك المحل. مثلا كيكون واحد الموقع وسط السونتر فيل، تيكون دواز كيدوزو الناس اكسيتيرا، معروف عليه اقبال، كاين لي كليون. دونك هذا تا هو عنصر من العناصر مهم جدا. راه مثلا يقدر يكون هاد العنصر ديال لا كليونتيل ولا شونداج يقدر يكون كيرفع من القيمه ديال الفوند كوميرس، حيت الفوند كوميرس راه سي اون ايموبيليزاسيون انكوربوريل، غتلقاوه في البلان كونطابل كلاس 2، وعنده قيمه. راه يقدر يكون واحد المحل مثلا اللي ما عندوش لي بيان موبل ولي مارشانديز بزاف، يعني مثلا حوينيت صغيور، الماتيريال فيه على قدو اكسيتيرا، ولكن كتلقى عنده الكليان بزاف وبيع شاري، وكتلقاه في واحد الموقع في السونتر فيل. يعني راه كتلقى شي محل في السونتر فيل كيسوى الملايين، 200 مليون 100 مليون. علاش؟ حيت هذيك لا كليونتيل والموقع كتعطيه واحد القيمه، الفوند كوميرس يكون طالع. باغ كونطخ تقدر تلقى محل كبير ومقاد مزيان ولكن جا في خارج المدينه وما عندوش كليان وما كاينش في واحد الموقع مزيان، فتيكون الفوند كوميرس ديالو هابط. كاين عندي لو نون كوميرسيال لي لونسين، يعني الاسم التجاري، الماركه، حتى هي من عنصر من العناصر ديال الفوند كوميرس، من لي زيليمون انكوربوري اللي ممكن تولي بحال الماركه تقدر تباع، الماركه السمعه ديال ديك الشركه. عندي لو دغوا او باي. لو دغوا او باي هو واحد الحق تيكون او كنسميوه الحق في الكراء، يعني هذاك بحال الساروت كيف كنقولوا. هذاك لو دغوا او باي كيكون عندك واحد الحق في الكراء كتشريه باش تقدر تكري هذاك المحل اولا تكريه لواحد اخر. كاين عندي لو دغوا دو بروبريتي اولا حق الملكيه، يا اما الملكيه ديال الماركه اولا الملكيه الصناعيه، الملكيه الفكريه، غنشوفوا جميع الانواع. دونك فوالا، دونك هادشي باختصار. دونك الا مشينا لا كليونتيل هما لونسومبل دي بيرسون فيزيك او مورال كي سو فورنيس habituellement chez un commerçant. يعني لا كليونتيل هما كاع هذوك الناس، الاشخاص اللي هما فيزيك عاديين او الشركات اللي تيمشيو كيتمولوا من عند هذاك الشاري، هذاك التاجر تيشري من عنده السلعه، كياخذوا من عنده لا ماتيير اكسيتيرا. Donc élément essentiel de fonds de commerce, le but poursuivi par le commerçant. Donc هاد لا كليونتيل هو اهم عنصر في الفوند كوميرس، هو الكليان. واحد الفوند كوميرس اللي ما فيش لا كليونتيل بزاف فما تيتعتبر ما عندوش قيمه، وهو الهدف علاش لو كوميرسون خدام على لا كليونتيل. قد ما كانت لا كليونتيل كبيره كيكون الفوند كوميرس القيمه ديالو طالعه. لاشالونداج، كليون دو باساج كي نيفيكتو كو دي زاشا اوكازيونيل. دونك هاد لاشالونداج اللي كنسميوها لا زون داشالونداج، يعني هما هادوك الناس اللي كليون اللي كيكونوا غير دايزين من حدا واحد المحل وكيشريو غير بشكل استثنائي، كيكون دايز كيدخل المحل كيشري، يعني ماشي شي واحد اللي كليون دائم. دونك هاد لاجانداج عندها علاقه بلومبلاسمون، باللوكال فين كاين داك الفوند كوميرس. الا كنتي في واحد الموقع في السونتر فيل وكاينين الناس تيدوزو بزاف، فهاد القيمه هاد لاجانداج كيكون لا فالور ديالها طالع. لو نون كوميرسيال او الاسم التجاري، دونك سي لابيلاسيون شوازي بار ان كوميرسون ou une société pour l'exercice de son activité. دونك هاد لو نون كوميرسيال هو داك الاسم اللي اختارو هذاك التاجر ولا واحد الشركه باش يدير النشاط ديالو. sert à identifier le commerçant et à le différencier. دونك هاد لو نون كوميرسيال تيحدد ليا هاد التاجر شكون وكيخلينا نفرق ما بين هاد التاجر او التاجر الاخر اولا هاد الشركه من الشركه الاخرى، بحال لا مارك. Donc peuvent être cédés ou loués avec le fonds de commerce. Donc هذا الاسم التجاري او الماركه، الاسم التجاري يقدر يتباع، تقدر تبيع السميه ديال المحل ديالك اولا تكريها مع الفوند كوميرس لشي واحد اخر. Donc sont protégés par l'action en concurrence déloyale. Donc هما هذا الاسم التجاري هذا في الفوند كوميرس تيكون محمي، كيكون عندك الحمايه باش ما يقدرش شي واحد يدير لك الميوتاسيون ويدير نفس يستغل الاسم ديالك التجاري ويبدا يبيع به. داكوغ. L'enseigne est une inscription, une forme ou une image apposée sur un immeuble se rapportant à l'activité qui s'y exerce. Donc l'enseigne هو واحد العلامه تجاريه، واحد لا مارك، يا اما كتبه يا اما لون ولا واحد الشكل بحال داك الشكل ديال ديال ماكدونالد. دونك هذيك لونسين تتكون على المحل اللي انت خدام فيه، كتعلق واحد الماركه، واحد العلامه
عندها علاقه بداك النشاط اللي انت كدير. permet d'individualiser le lieu où s'exercer l'activité. دونك هذيك لونسين كتخلي هذيك البلاصه هذيك انها تكون فريده من نوعها وتكون اونيك، يعني ما يكونش بحالها. لو دروا او باي، لو دروا او باي او الحق الكراء او الحق في الكراء. دونك جينيرالمون بشكل عام le propriétaire du fonds de commerce n'est pas propriétaire des locaux dans lesquels il exerce son activité. دونك مثلا واحد السيد عنده مشروع ديال السناك، فهو مالك، هو اللي عنده هاد الفوند كوميرس، عنده داك الفوند كوميرس باش ديال السناك، ولكن ماشي بالضروره يكون هو صاحب اللوكال، يعني هو مول الحيوط، هو مول داك المبنى فين كاين داك السناك. كيقدر مثلا كيكون مول الحيوط، مول داك اللوكال، مول اللي عنده الحيوط، اللي عنده الدار، اللي عنده اللوكال، كيكون شخص عنده غير الحيوط، ما عندوش كاليتي دو كوميرسون. ولكن هذاك الشيء اللي كيكري من عندك المحل مثلا وتيدير فيه المشروع ديالو، هو اللي كيولي عنده هذيك الملكيه ديال لا مارك وديال لا كليونتيل، هو اللي تيكون عنده الفون كوميرس. Donc ils sont loués par le propriétaire de l'immeuble et le contrat de location et le contrat de bail. Donc هذاك السيد مول المحل، مول داك الباتيمون، ولا مول داك الكونستركسيون، ولا مول داك اللوكال، تيكري لواحد التاجر كيكري ليه المحل، وهذاك السيد كيقوم بالنشاط التجاري تمايا. وكيكون عنده واحد الكونطرا اللي كتسمى الكونطرا دو باي، واحد العقد كراء تجاري، وهذاك سي ان دروا او باي، كيقدر يتكرا اولا يتعطى الى غير ذلك، اولا كيتباع مع الفوند كوميرس. دونك سو باي اي كونكلي انتر لو بروبريتير لو بايور اي ان لوكاتير لو كوميرسون. دونك هاد لو باي، هاد الحق في الكراء، هو واحد العقد كراء تجاري تيكون ما بين مالك هذاك الباتيمون، المالك ديال ديك البارتمان ولا ديال ديك اللوكال، وما بين داك السيد اللي غيكري من عنده، واللي هو كيكون لو كوميرسون اللي عنده الكاليتي دو كوميرسون. دونك هذاك لو كوميرسون هو اللي تيكون بروبريتير ديال الفون دو كوميرس، هو اللي تيكون كيملك الفون دو كوميرس. Donc le droit au bail est donc le droit du locataire commerçant à l'égard du propriétaire de l'immeuble où le commerçant exploite son fonds. Donc هذاك الحق في الكراء او لو droit au bail هو واحد الحق عند هذاك التاجر لو كوميرسون او المكتري. هذاك الحق تيخليك ان هذاك السيد مول المحل كيعترف لك بواحد الحق انك انت كتاجر كتستغل المحل ديالو باش تستغل هذاك الفوند كوميرس ديالك، هذيك التجاره ديالك. دونك سي لو droit de jouissance des lieux loués moyennant le paiement d'un prix d'un loyer. دونك انت كي عندك الحق الاستغلال، كنعطيك انا كبايور، كصاحب المحل، صاحب البنايه، انا مول الحيوط، فانا كنعطيك حق الانتفاع وحق استغلال هذا المحل باش انك تقوم بالنشاط ديالك، سناك ولا قهوه ولا هذه. طبعا هذا الشيء في المقابل ديال واحد الثمن او لا واحد الكرا، واحد السومه كرائيه تتخلص. دونك ce droit au bail est d'une très grande importance pratique pour le commerçant et la plupart du temps la clientèle dépend de l'emplacement du fonds. Donc هذا الحق الكراء هو مهم جدا، يعني مهم على ارض الواقع بالنسبه لهذاك التاجر، لانه دائما هذوك لي كليون اللي تيربي هذاك التاجر، هذوك لي كليون اللي تيبقاو يجيو عنده، فهما كيكونوا عندهم علاقه بداك الموقع فين كاين داك المحل، عندهم علاقه باللوكال، بالموقع. دونك سو كي اكسبليك لا نيسيسيتي دو بروتيجي لو لوكاتير كوميرسون، يعني انت باش نحمي راسي، باش ماشي انا نجي نبدا خدام ونكبر المشروع ديالي، تولي عندي لي كليون وعندي الشهره وعندي السمعه، ولا نكبر لا مارك ديالي ويجي من الحيوط يصيفطني دغيا بدون تعويض، يقول لي حيت سير في حالك بغيت المحل ديالي. دونك هنا تيخرج ليا على لي كليون ديالي، كيخرج ليا على الموقع اللي انا فيه. فهاد لو droit au bail هو تيضمن ليا واحد الحق وتيحميني. Donc cette protection a été mise en place par le Daïr de 1955, qui a été abrogée par la nouvelle loi numéro 49/16 sur les baux d'immeubles aux locaux à usage commercial, industriel ou artisanal, publiée au bulletin officiel du 11/8/2016. L'entrée en vigueur de la nouvelle loi aura lieu
le 11 de 2017. دونك هاد الحمايه هذه اللي كينتفع بها هاد التاجر لو كوميرسون صاحب هذاك لو فون دو كوميرس. هاد الحمايه دارت من طرف واحد الظاهر شريف ديال 1955. تم التعديل ديالو من طرف القانون 49/16 على البنايات او يعني المحلات او البنايات اللي كتستعمل استعمال تجاري او صناعي او حرفي، اللي تم النشر ديالها في الجريدة الرسمية 11/8/2016، واللي بدات كتدخل في حيز التطبيق بشكل فعلي في 11/2/2017. دونك هاد دغوا او باي حتى هو تيكون من بين العناصر ديال هذاك الفوند كوميرس. فاش تيجي واحد الشخص كيبغي يكري هذاك الفوند كوميرس، خصنا نعطيوه هذاك الدغوا او باي، يعني عندي الحق في انني نكري هذا المحل ونستغل هذا المحل. دونك غنشوفوا المستجدات اللي جا بها هاد لا نوفيل لوا 49/16 في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. بالتوفيق والى اللقاء.